بسم الله الرحمن الرحيم. يا حسيب يا بديع يا رحيم يا رحمن، يا رفيع يا منيع يا رحيم يا رحمن، يا سميع يا عليم يا رحيم يا رحمن، يا علي يا عظيم يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن، يا مقيل يا منيل يا رحيم يا رحمن، يا ظاهر يا باطن يا رحيم يا رحمن، يا قائم يا دائم يا رحيم يا رحمن، يا علي يا شامخ يا رحيم يا رحمن، يا قادر يا مقتدر يا رحيم يا رحمن. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق إلا ما من الصبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. يا حسيب يا بديع يا رحيم يا رحمن، يا رفيع يا منيع يا رحيم يا رحمن، يا سميع يا عليم يا رحيم يا رحمن، يا علي يا عظيم يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن، يا مقيل يا منيل يا رحيم يا رحمن، يا ظاهر يا باطن يا رحيم يا رحمن، يا قائم يا دائم يا رحيم يا رحمن، يا علي يا شامخ يا رحيم يا رحمن، يا قادر يا مقتدر يا رحيم يا رحمن. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو
إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد واستجب دعوتي من غير رد. وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق إلا ما ميل الصبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. يا حسيب يا بديع يا رحيم يا رحمن. يا رفيع يا منيع يا رحيم يا رحمن. يا سميع يا عليم يا رحيم يا رحمن. يا علي يا عظيم يا رحيم يا رحمن. يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن. يا مقيل يا منيل يا رحيم يا رحمن. يا ظاهر يا باطن يا رحيم يا رحمن. يا قائم يا دائم يا رحيم يا رحمن. يا علي يا شامخ يا رحيم يا رحمن. يا قادر يا مقتدر يا رحيم يا رحمن. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن
الله لا يخلف الميعاد. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق إلا أمامي الصبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. يا حسيب يا بديع يا رحيم يا رحمن، يا رفيع يا منيع يا رحيم يا رحمن، يا سميع يا عليم يا رحيم يا رحمن، يا علي يا عظيم يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن، يا مقيل يا منيل يا رحيم يا رحمن، يا ظاهر يا باطن يا رحيم يا رحمن، يا قائم يا دائم يا رحيم يا رحمن، يا علي يا شامخ يا رحيم يا رحمن، يا قادر يا مقتدر يا رحيم يا رحمن. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق إلا أمامي الصبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين.